النقطة الأخيرة اللي تتعلق بخطاب السيد رئيس الجمهورية يوم أمس في ولاية قبلي، واللي نعتبره خطاب خطير جدا، ونعتبر أنه في الوقت اللي انتظرنا أنه أول ظهور ليه في المدة هذه باش يكون للتبرؤ من دعوات الفوضى وللتبرؤ من دعوات الدم اللي قاعدة تصدر للأسف من أعداد جزء منهم من أنصاره ومن الناس اللي عملت له الحملة الانتخابية. نتفاجأ أنه خرج باش ينظر لنا في الشرعية والمشروعية. صحيح مش الناس كل قارية القانون الإداري والقانون الدستوري، لكن نحب نذكروا أنه الشرعية والمشروعية نحكيوا عليها في المقررات الإدارية، والمشروعية تخضع لرقابة القضاء الإداري فقط. القضاء الإداري قادر على إبطال مقرر إداري شرعي من الناحية القانونية، لكن ترى انعدام المشروعية ليه لما تسلط رقابتها على محتوى هذا القرار، وترى أنه عملا بمبدأ الملائمة أنه يفتقد للمشروعية. لكن المؤسسات الدستورية لا ينطبق عليها هذا. مش مطالب نائب الشعب يعجبك يا سيد الرئيس، مش مطالب نائب الشعب يفكر كما تفكر يا سيد الرئيس، وما غير ما تبرولنا بكلمتين خاطر قاري قانون دستوري كلنا قارينه. الكلام اللي قلته راهو خطير جدا، وانت اقسمت على احترام الدستور واقسمت على انك باش تدافع على الدولة الديمقراطية وعلى مؤسسات الدولة الدستورية. تخرج في قبلي قدام مشهد يعني المفروض انه الناس تحتفي به، المستشفى العسكري اللي تم تنصيبه في مدينة قبلي للمشاركة في مقاومة الجائحة هذه، قدام يعني القيادات العسكرية تجي تتحدث على السلطات المنتخبة بالطريقة هذيك، وتحب تبرر دعوات العنف ودعوات الدم ودعوات التمرد على مؤسسات الدولة بالشرعية والمشروعية. ما تتعداش هذية، خاطر الشعب التونسي راهو قاري ومثقف ويفرق مليح مليح بين الشرعية والمشروعية. في مجلس نواب الشعب ثم كل الأطياف وكل التوجهات وكل الأفكار، وما همش مطالبين باش يعجبوك يا سيد الرئيس. هذا انذار أخير، لأن المرة الجاية باش نطبقوا أفكارك عليك أنت، وباش نطالبوا بسحب الشرعية منك، لأن كل خطاباتك ودعواتك للأسف في الستة شهور هذه تفتقد كثيرا للمشروعية اللي حكيت عليها أنت. السلام عليكم ورحمة الله.